نشوفوا la première application. La société se mise en matière de TVA à la déclaration mensuelle et au régime DDB vous fournit les informations suivantes. On a les encaissements, on a les décaissements. Donc travail à faire. Sachant que la société dispose d'un crédit de TVA au titre du mois de février de 2600 dirhams, calculé la TVA due par la société au titre des mois de mars, avril et mai. Donc, أول information نشوفوها هنا هي الديكلاراسيون mensuelle. donc غنحسبو في كل شهر لا TVA due، ممكن تكون TVA due ممكن تكون كريدي TVA. تاني انفورماسيون كتهمنا هو لو ريجيم. عندنا لو ريجيم دي دي بي. دونك بالنسبه لي زونكيسمون ما غاديش يكون عندنا مشكل، يعني ما غاديش نشوفو كيفاش كيخلصنا لو كليون، فقط كناخدو المونطون فوا لو طون كتعطيها تيفيا فاكتوري. بالنسبه لي ديكيسمون هنا ما عطاوناش كيفاش كيخلص لينا كيفاش كنخلصو لو فورنيسور، مي كنفترضوا بلي كنخلصوه في نفس الشهر. يعني في مارس خلصنا 65000، في افريل خلصنا 72000 اشهر مارشانديز، وماي خلصنا 44000 في المارشانديز. ابليكاسيون دو 3 غادي نشوفو لي موداليتي دو ريغلومون، لا بالنسبه لو كليون كيفاش كيخلص لو كليون لا سوسيتي، ولا بالنسبه لا سوسيتي كيفاش كتخلص لو فورنيسور. حنا غادي نبداو بابليكاسيون ساهله، من بعد نتدرجوا في لي زابليكاسيون. دونك اول حاجه غادي نشوفوها او الحوايج شنوهم لي مهمين، كاين الديكلاراسيون مونسيال وعندنا ريجيم دي دي بي. ثاني حاجه كنشوفوا لا سوسيتي اش كتبيع. لا سوسيتي عندنا كتبيع دي مارشانديز او ماروك، دونك هاد المارشانديز هي تاكسابل، يعني كتبيعها بتي تي سي، وعندها الحق تريكوبيري تي في على لي شارج كاملين. فونت دو مارشانديز على لترونجي، في هاد لوكا لا سوسيتي كتبيع بلوغ تاكس وعندها الحق تريكوبيري تي في على هاد لي شارج كذلك. نوضحوا هادشي في الكراف. عندنا لا سوسيتي نها وعندنا لو فورنيسور او لو كليون. نفترضوا بلي هاد لو كليون كاين في لا فرانس، ف لا سوسيتي نها كتشري من عند لو فورنيسور لا مارشانديز. هاد لا مارشانديز كتكون عليها تي في ريكوبيرابل ا 100%، يعني كناخدو المونطون فوا 20% ولا على حسب لوطو تاع لا مارشانديز، مي غالبا الا ما عطاكش لوطو تاع لا مارشانديز كتابليكي 20%. دونك هنا عندنا لا ريكوبيراسيون توتال، يعني لا سوسيتي عندها الحق تريكوبيري توتال تاع تي في على هاد لا مارشانديز اللي شرات من الفورنيسور. من بعد هاد لا مارشانديز اللي شرات كتعاود تبيع لو كليون في لا فرانس، وهاد لوبيراسيون كتسمى اوبيراسيون اكزونيري من تيفيا. دونك هي اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون. افيك دروا كنقصدو بها بلي لا سوسيتي كاع الحوايج اللي خسرتهم على هاد المارشانديز عندها الحق تريكوبيري عليهم تيفيا. دونك هما هادو لا سوسيتي غادي تريكوبيري تيفيا 100% على هاد لي زيليمون كاملين. دونك هنا تيفيا فاكتوري كتساوي زيرو، مي من الاحسن نكتبو اكزونيري حدا لوبيراسيون ديال فونت دو مارشانديز على لترونجي. نبداو لا كوريكسيون، مي قبل حاول دير بوز لهاد الفيديو وخدم لابليكاسيون. انا غنفرض بلي درتي بوز وخدمتي لابليكاسيون، غادي نبدا نكوريجي.
دونك هذا هو الطابلو باش كنخدمو. دونك هنا عندنا 3 موا، مارس افريل ماي، عندنا توتال تيفيا فاكتوري، توتال تيفيا ريكوبيرابل، روبور دو تيفيا ديال الشهر اللي قبل، عندنا سوا تيفيا دي سوا كريدي دي تيفيا. دونك الى عطانا الفرق بين توتال تيفيا فاكتوري ناقص توتال تيفيا ريكوبيرابل ناقص روبور دو تيفيا عدد موجب كنحطوه هنا، عطانا عدد سالب كنحطوه هنا، من بعد هاد كريدي دو تيفيا كنجيو كنردوه لروبور دو تيفيا. نخدمو لابليكاسيون. دونك نبداو ب لي زونكيسمون. دونك تيفيا فاكتوري، اول حاجه نبداو بها هما فونت دو مارشانديز او ماروك. دونك لا سوسيتي خدامه بريجيم دي دي بي، دونك كناخدو المونطون ديريكت فوا لوطون. فونت دو مارشانديز او ماروك في مارس غادي ناخدو 94000 فوا 20%، في افريل غادي ناخدو 96000 فوا 20%، و في ماي غادي ناخدو 115000 فوا 20%. الا عندكم ليسباس ديروا المونطون اللي يخرج لكم من هنا، انا ما عنديش ليسباس. ندوزو لوبيراسيون الثانيه، فونت دو مارشانديز ا ليترونجي. غنكتبو فونت دو مارشانديز ا ليترونجي كما شفنا في الجرافيك بلي فاش كنبيعو ا ليترونجي كنبيعو بلوغ تاكس. دونك هنا ما كاينش تيفيا فاكتوري، كنكتبو اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون، ولا نكتبو فقط اكزونيري صحيحه. مي الا كتبتي اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون بحال الا انت فاهم مزيان الكور، اكزونيري افيك دروا ا ديدكسيون. التوتال تاع تيفيا في مارس هو 18800، في افريل 19200، وفي ماي 23000. دونك هاد المونطون هذا هو هذا هو هذا. كملنا لي زونكيسمون، ندوزو لي ديكيسمون. achat de marchandises، donc تيفيا ريكوبيرابل. دونك تيفيا ريكوبيرابل فيها دو، achat de marchandises داخله في لي شارج، غنكتبو سور شارج. دونك هذا هو الكونت ديالها 34552. دونك achat de marchandises 65000 فوا 20%، 72000 فوا 20% في افريل، وكذلك 49000 فوا 20% في ماي. achat de fourniture du bureau، les fournitures du bureau لوطو هو 20%، ما تخلطوهمش بلي فورنيتور سكولير اي 7%. دونك ناخدو المونطون فوا 20% في كل شهر. لا شارج اللي بقات لينا كذلك هي سيرفيس بانكير. لا لي سيرفيس بانكير لوطو هو 10%، دونك ناخدو كل مونطون في 10% في كل شهر. بالنسبه لاكيزيسيون دي موبيليزاسيون داخله في تيفيا ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون، كونت هو 34551. في هاد لوكا ناخدو في كل شهر المونطون فوا 20%. لوطو تاع تيفيا هو 20%، 34000 فوا 20%، 23000 فوا 20%، وكذلك 17000 فوا 20%. دونك سالينا مع لي ديكيسمون. بالنسبه للتوتال في مارس غادي يكون 21500، 20600 في افريل، و 15150 في ماي. روبور دو تيفيا بالنسبه لمارس الا جينا نشوفو هاد لافورماسيون عندنا 2600 درهم نحطوها في مارس. دونك 2600 درهم هي كريدي دو تيفيا في فيفري، غادي نجيبوها نحطوها في روبور دو تيفيا دو مارس. هيا دونك ناخدو تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل ناقص روبور دو تيفيا، عطاتنا عدد نيجاتيف، نحطو في كريدي تيفيا اللي هو 5300 درهم. هاد 5300 درهم نحطوها في روبور دو تيفيا. نفس القضيه عطاتنا 6700 درهم، وغادي نحطوها في روبور دو تيفيا في ماي. تيفيا فاكتوري ناقص تيفيا ريكوبيرابل ناقص روبور دو تيفيا، عطاتنا 1150 درهم هي تيفيا دي في هاد لوكا. دونك الكومونتير اللي نكتبو
il s'agit d'une TVA due. L'entreprise doit déclarer ce montant à la fin de mai et payer avant la fin du mois juin. Donc, هذا هو la première application. Deuxième application. Application 2. L'entreprise Nana veut remettre les informations suivantes pour lui établir la déclaration de la TVA du mois de mai 2020. Dans les encaissements, maintenant les décaissements. بالنسبة لهاد l'application, عطانا كيفاش كيخلص لنا لو كليون. عندنا لي موداليتي دو paiement ديال لو كليون، وكذلك عطاونا لي موداليتي دو paiement دو فورنيسور، كيفاش لونتربريز كتخلص لو فورنيسور على لا مارشانديز ولا على لي زيموبيلياسيون اللي شرات ولا على ماتيير بروميير. هادشي مهم. دونك travail à faire. Sachant que le crédit de TVA pour le mois d'avril 2020 est de 5680 dirhams. Première question. Calculer la TVA du mois de mai selon le régime des encaissements. Deuxième question, selon le régime des débuts. قلنا هنا عندنا les modalités de règlement، سواء بالنسبة لو كليون كيفاش كيخلص هاد لو كليون لونتربريز نانا، ولا كيفاش كتخلص لونتربريز نانا لو فورنيسور. بالنسبة لكيفاش كيخلص لونتربريز لو كليون لونتربريز، هادي مهمة بزاف لي ريجيم دي زونكيسمون. وفي الريجيم دي ديبي ما تيكونش شي فرق، يعني ما تيكونش شي اشكال كيفاش كيخلص لو كليون لونتربريز نانا. دونك توجور دير بوز الفيديو وخدم هاد لابليكاسيون هادي. انا غنبدا نكوريجي ديريكت. Première question, la TVA du mois de mai selon le régime des encaissements. نفس الطابلو. دونك توتال TVA فاكتوري، نحسبو توتال TVA ريكوبيرابل، روبور دو TVA. من بعد سواء تعطينا TVA دي ولا تعطينا كريدي دو TVA على حساب لو سين ديال لا ديفيرونس اونتر لي تخوا فقط. دونك هنا عندنا فقط شهر واحد اللي هو ماي. اول حاجه نبداو بها هما لي فونت. دونك TVA فاكتوري على هاد لي فونت. لا سوسيتي كتبيع دو تيب تاع لو برودوي، فونت دو مارشانديز، بات 140000 في لو موا ماي ديال لا مارشانديز. 50% خلصوا لو كليون في نفس في لو موا ماي، مي 50% اكريدي ما عرفناش بالضبط متى غادي يخلص لنا هاد لا ديفيرونس اللي بقات. حنا في ريجيم دي زونكيسمون كناخدو فقط المونطون اللي شدينا من عند لو كليون اللي هو 50%. ف لو كليون بنا ليه 140000 في ماي، مي هو خلص فقط 70000 اللي هو النص تاع هاد المونطون، وحنا نحسبو TVA فاكتوري على النص ديال هاد المونطون. يعني فون دو مارشانديز في ماي غتكون 140000 فوا 50% اللي شدينا من عند لو فورنيسور من عند لو كليون فوا 20% اللي هو لو تاع TVA غتعطينا 14000. فونت دو برودوي فيني بنا 160000 في ماي، و لو كليون خلص لنا كلشي 100%. دونك غناخدو التوتال فوا 20%. ف فونت دو برودوي فيني غناخدو 160000 فوا 20% هي TVA فاكتوري اللي هي 32000 درهم. دونك التوتال تاع TVA فاكتوري ممكن نحسبوه دابا اللي هو 46000 درهم. ندوزو لي شارج و لي زيموبيلياسيون. دونك TVA ريكوبيرابل. اول حاجه نبداو بها هو اكيزيسيون دون ماشين. دونك لي ماشين داخلين في لي زيموبيلياسيون. دونك هنا كنهضروا على TVA ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون. ف لونتربريز نانا شرات واحد لا ماشين ب 85000 درهم، مزيان. خلصات لو فورنيسور 50% بار شيك في لو موا ماي، و 50% بار تريت دو 30 جور، يعني حتى الشهر الجاي عاد غتكمل ليه لو ريست. حنا سوا في ريجيم ديبي سوا في ريجيم انكيسمون كناخدو فقط المونطون اللي خلصنا اللي خلص
اللي خلصنا لو فورنيسور، يعني لونتربريز هنا شحال خلصت لو فورنيسور في الموا ماي؟ خلصت فقط 50%. دونك غناخدو 85000 فوا 50% فوا 20% اللي هو لوطو تاع تي في ديال لي ماشين، ماتيريال ترونسبور، كاع لي زيمولاسيون عندنا لوطو هو 20%. دونك في الموا ماي لا ريكوبيراسيون غتكون 8500 على هاد لا ماشين هادي. ندوزو achat دو مارشانديز اللي داخله في تي في ريكوبيرابل سيغ لي شارج. فلا سوسيتي شرات 68000 درهم ديال السلعه، خلصات 70% فقط باغ شيك، و لو ريست اللي هو 30% غتخلصوه في 30 جور اللي جايه، يعني في الموا الجاي. حنا فقط غناخدو داكشي اللي خلصنا لو فورنيسور اللي هو 70% فوا 20%. دونك مارشانديز غناخدو 68000 فوا 70% فوا 20%، غتعطينا تي في ريكوبيرابل على هاد لا بارتي ديال لا مارشانديز اللي هو 9520. وتاكدوا توجور من هاد لي مونطون، حيت بارفوا مع كلاس التمارين ممكن غلط، مي البرانسيپ راه تيبقى هو يعني برانسيپ راه باين. اشا دو ماتيير بروميير، لونتربريز نانا شرات 35000 درهم، خلصت 60% باغ شيك و 40% اكريدي دو 30 جور. داكشي اللي قلنا هنا اللي غنقولو هنا. دونك غناخدو فقط داكشي اللي خلصنا لو فورنيسور ونريكوبيريو ليه تي في 35000 فوا 60% فوا 20%، 4200 هي تي في ريكوبيرابل على هاد لي ماتيير بروميير في لو موا ماي. فري دو تيليفون 12500 خلصناها باغ شيك، مزيان. دونك غناخدو 12500 فوا 20%. وردوا البال انا لي زوبيراسيون اور تاكس، نسيت ما قلتش هاد القضيه هادي، لا بس بالابليكاسيون 1 ولا ابليكاسيون 2. دونك لي زوبيراسيون هما اور تاكس، داكشي اللي كناخدو المونطون فوا لوطو. الا كانوا تي تي سي ضروري خصنا ناخدو المونطون ونقسمو على 1 بلس لوطو باش يعطينا لور تاكس فوا لوطو باش يعطينا تي في من بعد. وهادشي نشوفو في لابليكاسيون 3. دونك هنا لي فري دو تيليفون عندنا 2500 هي تي في ريكوبيرابل. فري دو بوبليسيتي عندنا 800 او 8600 او كونطون اون اسبيس. لا سوسيتي خلصت هاد لا شارج بليسبيس، و اون فوا كنشوفو ليسبيس ضروري نحضرو لو بلافون دو ريغلومون اون اسبيس اللي هو 5000 درهم تي تي سي باغ جور باغ فورنيسور. ديما اون فوا تشوف ليسبيس رجع وحضر معاك هاد البلافون هذا. فلا سوسيتي عندها الحق تريكوبيري هاد المونطون اللي هو 5000 درهم مقسم على 1 بلس لوطو فوا لوطو. هادشي اللي خرجنا من هاد لا فورميل هو البلافون اللي عند لا سوسيتي الحق دير لي لا ريكوبيراسيون. دونك الا هما مثلا في لوبيراسيون عندنا 7000، دونك ديما غناخدو داكشي اللي كاين في لوبيراسيون ونقارنو مع البلافون، وديما ناخدو الصغير، ديما الصغير. ضربتو هادشي بالابليكاسيون باش نفهمو اكثر. دونك لا سوسيتي شحال خلصت 8600. دونك الا جينا ودرنا هاد القضيه هادي، درنا تي في ريكوبيرابل هي 8600 فوا 20%، فلا سوسيتي غتريكوبيري هاد المونطون اللي هو 1720. دونك هادي هي تي في ريكوبيرابل على هاد لوبيراسيون. مي واش هادشي صحيح؟ نو، خطا. لا سوسيتي ما عندهاش حق تريكوبيري هاد المونطون كامل، مي عندها حق تريكوبيري فقط هاد المونطون اللي هو 833 درهم. كيفاش حسبناها؟ فقط خدينا ديما لا فورميل اللي غتبقى ديما تبعك، غتاخد 5000 تي تي سي، هنا تي تي سي مقسوم على 1 بلس لوطو، يعني باش نردوه اوغ تاكس فوا لوطو اللي هو 20%. علاش اختارينا 20%؟ فالفري دو بوبليسيتي لوطو هو 20% حيت ما داخلش في لي طو سبيسيفيك كما شرحت في لي زيكسبليكاسيون ديال الكور. دونك توجور خود 5000 وقسم على واحد زائد لوطو على حساب لوبيراسيون فوا لوطو. داك المونطون اللي عطاك ما خاصكش تفوتو، وديما قارنو مع هذا الصغير فيهم هو اللي كان فيرسيو ليطا.
اللي عندنا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون عفوا. مثلا الا خدينا هنا عوض 8000 لقينا مثلا فقط 1000 درهم، ماشي 1000 درهم، لقينا 1000 درهم 1000 درهم 1000 درهم. غناخدو 1000 فوا 20% غتعطينا شحال؟ غتعطينا 200 درهم. ف 200 درهم صغيره من هادي، دونك لا سوسيتي عندها الحق ريكوبيري 200 درهم. ديما كناخدو الصغير، ديما الصغير. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد القضيه هادي. نديرو فخي دو بوبليسيتي هي 5000 sur 1,2 fois 20%. عطاتينا هاد المونطون. ندوزو الفخي ديليكتريسيتي، نفس القضيه عندنا لي سبيس. دونك كنشوفو البلافون هنا، الا جينا نشوفو البلافون ما اخترقناش، دونك ناخدو فقط 1250 في 14%. وتعطينا تيفيا ريكوبيرابل. الا درنا هاد القضيه تاع البلافون غناخدو 5000 مقسوم على 1.14 فوا 14%، غنلقاو بلي واحد المونطون كبر من هذا. دونك مزيان غادي نحتفظوا فقط بالصغير. لي زونورير دافوكا لوطو هو 10%، غناخدو المونطون فقط في 10%. هنا خلصنا باغ شيك ماشي لي سبيس، دونك مزيان 130 درهم. اجيو بونكير لوطو هو 10%، غناخدو 2500 فوا 10%. هادشي اللي كاين بالنسبه لي شارج. دونك تيفيا ريكوبيرابل هي 26908. روبور دو تيفيا هو 5680 كما شفنا في الديبار. لا ديفيرونس انتر لي 3 يعطينا تيفيا ديولي هي 13412. دونك هادشي بالنسبه للبروميير كيسيون سولون لو ريجيم ديزونكيسمون. سولون لو ريجيم جي في كما شفنا او كما كنشوفوا احتفظنا بنفس لي زيليمون اللي داخلين في تيفيا ريكوبيرابل، دونك ما بدلناش شي حاجه. لا ديفيرونس كتكون فقط في تيفيا فاكتوري. في تيفيا فاكتوري ما كنشوفوش كيفاش كيخلص لنا لو كليون، مي كناخذ المونطون ديريكت فوا لوطو. دونك غناخذ 140000 فوا 20% بالنسبه للفوند دو مارشانديز. فوند دو برودوي فينا ناخذ 160000 فوا 20%. دونك توتال تاع تيفيا فاكتوري هو 60000 في ريجيم دي تي في. دونك تيفيا دي غتكون 27412 في ريجيم دي تي في. كاين واحد لا ديفيرونس صغيره بالنسبه للريجيم دي بي في تيفيا ريكوبيرابل. فاش كنخلصوا لو فورنيسور بار تريت، اون فوا لونتربريز نا كتاكسبتي ديك لا تريت، دونك خاصها دوز تيفيا ريكوبيرابل على ديك لا مارشانديز ولا داك لي موبيليزاسيون. يعني حتى كدير لاكسبتاسيون عاد كدوز تيفيا ريكوبيرابل. في ريجيم دونكيسمون يعني حتى لا دات ديال لونكيسمون ديال لي في عاد كندوزو تيفيا ريكوبيرابل. دونك ابليكاسيون 2 سالينا ندوزو لابليكاسيون 3. L'entreprise Fatah est soumise en matière de TVA à la déclaration mensuelle et au régime du droit commun au taux normal de 20%. Droit commun, donc on attend le régime des encaissements. Maintenant, d'autres informations au titre du mois janvier et février, il veut remettre les informations suivantes. Maintenant, les encaissements les derniers janvier et février, ou les décaissements les derniers janvier et février. كما كتشوفوا كذلك عندنا لي موداليتي دو بييمون، سواء ديال الكليون ولا ديال لونتربريز مع الفورنيسور ديالها. travail à faire calculer la TVA due au titre du mois janvier et février. نبداو لا كوريكسيون. توجور نستعنوا بنفس الطابلو اللي شفنا في لي دو زابليكاسيون اللي دازو. مي هنا غادي في البروميير كاد نحسبو تيفيا فاكتوري، من بعد نحسبو تيفيا ريكوبيرابل حيت ما كاينش لي سباس باش نحسب كلشي في دقه وحده. اول حاجه نبداو بها هما لي زونكيسمون، يعني تيفيا فاكتوري. هو
اوبيراسيون، مي قبل عندنا اوبيراسيون تي تي سي. دونك باش نحسبو تي في ا خاصنا نردو هاد المونطون اور تاكس عاد فوا لوطو باش يعطينا تي في ا. اوكي دونك نبداو فونت دو مارشانديز. في جونفيي بعنا لو كليون 480 الف درهم، مي واش غادي نحسبو تي في فاكتوري كامل على هاد المونطون هذا في جونفي؟ نشوفو لو كليون كيخلص لنا 50% باغ شيك، يعني في نفس الشهر فاش بعنا ليه، و 50% اكريدي دو 30 جور. دونك حنا خدامين في ريجيم ديزونكيسمون. في جونفي فقط غادي نريكوبيريو 50% او غادي نفاكتوريو 50% ديال تي في. فغادي ناخدو في جونفي 480 الف مقسوم على 6 فوا 20% تعطينا 40 الف. علاش قسمنا على 6؟ باش نحسبو تي في على هاد المونطون يكفي فقط ناخدو المونطون سور 6، حيت لو طون هو 20%. ولا كناخدو 480 الف مقسوم على 1.2 فوا 20%، هادي هي التي في فاكتوري فوا 50%، حيت فقط غادي نحسبو تي في فاكتوري على نص تاع المونطون. هادي هي التي في توتال اللي ضربناها في 50%، دونك نص تاع التي في. هادشي بالنسبه لجونفي. مي في جونفي مازال ما ساليناش، حيت الا كنشوفو مازال عندنا واحد الكولون ديال فيفري. دونك فيفري لو كليون غادي يخلص لنا لو ريست اللي هو 50%. دونك هنا ممكن نحسبو مازال لو ريست اللي هو نفس المونطون اللي هو 480 الف مقسوم على 6 فوا 50% تعطينا 40 الف درهم. دونك حنا سالينا مع لوبيراسيون اللي ديال جونفي، فونت دو مارشانديز في جونفي. فيفري بعنا لو كليون فيفري 744 الف درهم، ونفس القضيه بالنسبه لفيفري غادي ناخدو 50% تاع المونطون. دونك ناخدو 50% ديال هذا المونطون هذا سور 6، دونك ناخدو 744 الف سور 6. دونك هذه هي التي في توتال، مي حنا ما غاديش نحسبو تي في فاكتوري توتال، فقط 50%، حيت حنا خدامين في ريجيم ديزونكيسمون. كون خدامين في ريجيم دي بي ماش نابليكو هاد 50%. دونك عطاتنا 62 الف درهم، مي ما ساليناش مازال لو ريست غادي يكون فاش في مارس، يعني نفس المونطون غادي يكون في مارس، مي حنا ما عندنا ما نديرو بمارس حيت لابليكاسيون فيها جونفي و فيفري. دونك كما كتشوفوا هنا قسمت هاد لي موا، ولا احسن نخدمو بهاد الطريقه هادي، يعني نساليو جونفي وندوزو لفيفري وندوزو لمارس افريل وهي غاديه. حيت بارفوا تيكونوا 3 موا، وكل موا مثلا كنخلصوا واحد لابارتي، كنتخلصوا من واحد لابارتي من عند لو كليون. الا خدمناهم في نفس السطر غادي ممكن نتلفو. مثلا ممكن نجي انا نكتب فونت دو مارشانديز، نكتب في جونفي 480 الف مقسوم على 6 فوا 50%، وفي فغي نكتب 480 الف مقسوم على 6 فوا 50% زائد 744 الف مقسوم على 6 فوا 50%. حتى هي صحيحه، مي ممكن تلف من احسن الى عندك هاد الموداليتي دو بيمون على هاد الشكل هذا، قسم لي موا وتريتي شهر باغ شهر. فونت دو برودوي فيني، نبداو ب لو موا جونفي بعنا 420 الف. وكما كنشوفوا هنا لو كليون غادي يخلصنا 100% ماشي في جونفي مي في 30 جور اللي جايين، يعني في فيفري. دونك هاد 420 الف تي في فاكتوري غادي نحسبوها في لو موا فيفري. دونك كما كنشوفوا في جونفي واخا بعنا ليه في جونفي، مي هو خلص لينا في فيفري. دونك في ريجيم دونكيسمون غنحسبوها في فيفري. نفترض تكون عندنا ريجيم دي بي غنحسبوها هنا، يعني اون فوا كتبان لي كتحسب تي في فاكتوري. في ريجيم دونكيسمون حتى كيخلص عاد كدوز تي في فاكتوري. دونك خدينا 420 الف مقسوم على 6، هذه هي تي في. اولا كتاخد 420 الف مقسوم على 1 زائد 20% باش يعطيك لوغ تاكس، وداك لوغ تاكس فوا 20% باش يعطيك 70 الف درهم، هي التي في. فيفري بان ليه 456 الف، مي بالنسبه للفونت دو برودوي فيني قلنا لو كليون كيخلص لنا 100% مي ا كريدي دو 30 جور، يعني حتى الشهر اللي جاي عاد كيخلص لينا. يعني بان ليه فيفري ما تيخلص لينا ديك السلعه حتى مارس، يعني حتى مارس عاد ندوز تي في
فاكتوري. دونك ما غاديش تبان عندنا هنا شي تي في فاكتوري في لو موا فيفري يعني حتى لمارس، وحنا ما عندنا ما نديرو بمارس حيت حنا خدامين في جونفي فيفري فقط. كريونس كليون عندنا 270,000 اللي كنتسالو لواحد المجموعه من لي كليون خلصونا في جونفي. دونك ندوزو تي في فاكتوري في جونفي انا 100% اون كونطون بار شيك. دونك غناخدو 270,000 مقسوم على 6 نحطوها في جونفي. ديما لي كريونس او لي ديت واخا ما يقولكش انا تي تي سي هما راه تيكونوا بالتي تي سي لي كريونس او لي ديت. دونك كريونس كليون في جونفي غناخدو 270,000 مقسوم على 6 عطينا 45,000 درهم. فيفري ما عندنا حتى شي اوبيراسيون. دونك توتال تاع تي في اف كل موا 85,000 في جونفي وفيفري 172,000 درهم. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لتي في فاكتوري. نحتفظوا بلي دوني تاع تي في فاكتوري وندوزو تريتمون تاع تي في ريكوبيرابل. اول حاجه نبداو بها اشا دو ماتيير بروميير. تي في ريكوبيرابل على قلنا ممكن نقسمو على دو بارتي، تي في ريكوبيرابل سور شارج ولا تي في ريكوبيرابل سور لي زيموبيليزاسيون. دونك اشا دو ماتيير بروميير داخله في لي شارج سور شارج. دونك بنا اشا دو ماتيير بروميير بنا لو كليون في جونفي 150,000. كيفاش كيخلصنا لو كليون او كيفاش هنا شرينا ماشي بعنا عفوا شرينا من عند لو فورنيسور 150,000 درهم ديال السلعه ديال الماتيير بروميير. كيفاش كنخلصوا لو فورنيسور 75% او كونطون 25% ا كريدي دان موا. يعني الا شرينا عنده في جونفي غادي نخلصوه فقط 75% و 25% حتى لفيفري. الا شرينا عنده في فيفري غادي نخلصوه في فيفري 75% و 25% حتى لمارس. دونك في هاد لوكا بالنسبه للوبيراسيون الاولانيه غناخدو 150,000 مقسوم على 6 فوا 75%. هذه هي تي في ريكوبيرابل. علاش قسمنا على 6؟ توجور راه لوبيراسيون معطيه بالتي تي سي كنت عطات بلوغ تاكس غناخدو 150 فوا 20% فوا 75%. مي هاد المونطون راه هو بالتي تي سي داكشي اللي قسمنا ديريكت على 6. هادي لا ميثود ديريكت. ولا كناخدو 150,000 مقسوم على 1 زائد لوطو فوا لوطو يعطينا تي في ريكوبيرابل فوا 75%. حيت تي في ريكوبيرابل كتحسب فقط على داكشي اللي خلصتي لو فورنيسور. لو ريست غادي يكون فاش فيفري اللي هو 25% ديال نفس المونطون. بالنسبه لفيفري نفس القضيه شرينا 192,000 درهم تاع السلعه ف لو فورنيسور غادي نخلصوا ليه 75% فيفري و 25% في الموا الجاي اللي هو مارس. حنا مارس ما عندناش هنا دونك غادي يبان فقط لو موا فيفري. دونك 192,000 مقسوم على 6 فوا 75% تعطينا 24,000. في مارس غادي تكون 192,000 مقسوم على 6 فوا 25%. اشا دو فورنيتور دي فير شرينا 90,000 درهم في جونفي وخلصناها في جونفي وشرينا من 78,000 فيفري وخلصنا نيت فيفري. دونك كنحسبوا تي في ريكوبيرابل على هادي دو مونطون. اشا دو فورنيتور دونك غناخدو 90,000 مقسوم على 6 تعطينا 15,000 وناخدو 78,000 مقسوم على 6 تعطينا 13,000. هنا ما قسمتش لي موا حيت ماشي محتاج، حيت كل شهر غادي نخلص الطوطال ديال هاد الاشهر اللي درت، يعني بلا ما نقسم انا هاد لي موا كنقسم لي موا فقط الا عندي بحال هكا باش ما نتلفش. ندوزو اكيزيسيون دي زيمولاسيون اللي داخلين في تي في ريكوبيرابل سيغ لي زيمولاسيون. دونك شرينا واحد الماتيريال ب 432,000 درهم. خلصنا 50% او كونطون 50% اكريدي. نفس القضيه غادي نقسمو لي موا. دونك في جونفي غادي نريكوبيريو فقط 50% تاع التي في و فيفري غادي نريكوبيريو 50% تاع التي في اللي بقات. دونك بالنسبه لفيفري شرينا واحد الماتيريال جديد ب 900,000 درهم. دونك فيفري غادي نريكوبيريو 50% تاع المونطون وفي مارس غادي نريكوبيريو 50% تاع المونطون. علاش؟ حيت كاين هنا 50% اكريدي دان موا.
حنا كناخذ فقط داكشي اللي خلصنا في داك الشهر. دونك حنا شرينا في فيفري، دونك فيفري غادي نريكوبيريو 50%. دونك التوتال تاع تي في ريكوبيرابل في كل موا. دونك نحسبو هنا واش هنا تي في ريكوبيرابل ولا تي في دي. لا ديفيرونس اونطر هاد لي دو غادي يعطينا هاد الايجابي او موجب. دونك هنا كنهضروا على تي في دي اللي هي 15250. تاكدوا من لي شيفر. بالنسبه للتريتمون راه هو صحيح، مي لي كالكول بقى تفيريفيو مره حيت ممكن نغلط. دونك التوتال تاع تي في ريكوبيرابل هنا هو 154250. لا ديفيرونس اونطر تي في فاكتوري ومع تي في ريكوبيرابل تعطينا تي في دي اللي هي 17750. هنا ممكن ما ديرش القضيه تاع سيغ شارج ولا سيغ ايمولاسيون، ممكن دير تي في ريكوبيرابل فقط ودير اشا دو ماتيير بروميير، اشا دو فورنيتور، اكيسيون دي ايمولاسيون بلا كاع ما تقسمو حيت ما كاينش الفرق. دونك هاد لابليكاسيون 3 حتى هي ساليناها. ابليكاسيون 4 فهاد لابليكاسيون نشوف فقط بروتا. لابليكاسيون اللي جايين نشوفو البروتا مع لي régularisation. L'entreprise Gharadi est une entreprise industrielle dont l'activité est imposable à la TVA au taux normal de 20% et dispose d'immeubles qu'elle donne en location à l'état nu. Au titre de l'exercice 2019, elle veut communiquer les informations suivantes. Les encaissements de 2019 les opérations relatives à la déclaration de la TVA au titre du mois de janvier, février et mars 2020 sont présentées dans le tableau suivant. Les encaissements ou les décaissements de janvier, février et mars 2020. Les opérations hors taxes qui me font. Dis-moi de le bel les informations. Travail à faire. Calculer le prorata de déduction applicable pour l'exercice 2020. Deuxième question, calculer la TVA due pour les mois de janvier, février et mars 2020. Donc, la première question, mais avant de faire des explications qui كتهم le prorata, فين غادي نابليكيو البروطا بالنسبه لي شارج وبالنسبه لي زيموبيلياسيون. لونتربريز غادي عندها مجموعه من لي برودوي. دونك لونتربريز غادي كتبيع دي برودوي في المغرب وكتبيع كذلك دي برودوي على لترونجي. دونك فونت او ماروك هنا كتبيع البرودوي في تي تي سي لو كليون. فونت على لترونجي هنا كتبيع البرودوي بلوغ تاكس لو كليون. هذا داخل في الكاتيجوري ديال لي اوبيراسيون اكزونيري افيك دروا دو ديدكسيون. اكزونيري يعني كتبيع بلوغ تاكس، افيك دروا يعني عندنا الحق تريكوبيري تي في على كاع لي شارج اللي خسرات باش تقاد هذا البرودوي هذا اللي صيفطات على برا. كذلك عندنا برودوي اخر اللي هو بريستاسيون دو سيرفيس او ماروك. دونك هاد لي سيرفيس كذلك كتبيعهم بالتي تي سي لو كليون. لونتربريز غادي بطبيعه الحال كتخسر مجموعه من لي شارج باش تقاد هاد لي 3 تيب ديال لي برودوي. فهاد لوكا هاد لي شارج عندها الحق تريكوبيري تي في التوتال يعني كتاخذ المونطون فوا 20%. كذلك بالنسبه لي زيموبيليزاسيون لا ريكوبيراسيون كتكون توتال يعني كناخذ المونطون فوا 20% كتعطينا تي في ريكوبيرابل. دونك فونت اترونجي كنبيعو بلوغ تاكس مي لا سوسيتي عندها الحق تريكوبيري تي في على كاع هادشي اللي خسرات. كذلك فونت او ماروك و سيرفيس او ماروك. دونك في هاد الحاله ما غاديش يبان عندنا البرانسيپ تاع البروطا. نفترض تكون لونتربريز غادي كتغياليزي هاد لي 3 تيب ديال لي برودوي، ما غادي نحتاجوش كاع نحسبوا البروطا، غادي نجيو ديريكت نبقى ناخذوا لي شارج فوا لوطو وتعطينا تي في ريكوبيرابل. مي لونتربريز غادي عندها برودوي اخر اللي هو لوكاسيون دي موبل ني، وهاد لوكاسيون دي موبل ني داخل في لي زوبيراسيون اون شون دابليكاسيون. لي زوبيراسيون اون شون دابليكاسيون هي كتبيع السيرفيس بلوغ تاكس وما كتريكوبيريش تي في على لي شارج اللي خسرات في داك لي موبل. في هاد الحاله الى لا سوسيتي مثلا عندها غير هاد البرودوي ف تي في ريكوبيرابل تكون عندها كتساوي زيرو. نفترض تكون عندنا فقط هاد البرودوي هذا، مي كما كنشوفوا عندنا 4 برودوي. دونك هنا غادي يبان البرانسيپ ديال بروراتا. بروراتا كتابليكا على لي شارج اللي كنخسروهم في هاد لي برودوي كاملين، يعني واحد لا شارج كتخسر هنا وهنا وهنا وهنا. في الحاله كنابليكيو عليها البروراتا.
نزيدو نوضحو اكتر. بالنسبه لونتربريز غرضي عندها مجموعه من لي شارج اللي كتخسروهم كما كنشوفو، وعندنا مجموعه من لي زيمولاسيون. دونك نفترض بلي لونتربريز غرضي كتقاد لي تيشيرت، واحد لابارتي كتبيعها في المغرب واحد لابارتي كتبيعها في الالمان، دونك ا ليترونجي. فهاد لوكا كاع لي شارج اللي كتخسر فقط على هاد التيشيرت عندها الحق دير ريكوبيراسيون توتال ديك لا شارج. غنجيو نوضحو اكتر من بعد. لونتربريز غادي عندها برودوي اخر اللي هو لوكاسيون دي موبل ني، يعني الكراء ديال هاد لي موبل ني، يعني خاوي ما مفرش ما والو، حتى هو برودوي اللي كتستافد منه لونتربريز غادي. مي هاد لونتربريز او هاد التيب تاع البرودوي كنبيعو السيرفيس بلوغ تاكس لو كليون، وما كيكونش عندنا الحق نريكوبيرو تي في على لي شارج اللي خسرنا هنا. مثلا لونتروتين اي ريباراسيون تي في ريكوبيرابل كتساوي زيرو. مثلا لو الكتريسيتي هادو كاملين تي في كتساوي زيرو. نحطو لي شارج اللي عندنا و لي زيمولاسيون اللي عندنا ماتيير بروميير، عندنا فورنيتور، عندنا فري جينيرو، عندنا فوتوكوبيور، وعندنا ماشين، وعندنا اورديناتور. ونشوفو امتى غادي نابليكو البروطا في كل حاجه. نبداو بماتيير بروميير. لا ماتيير بروميير كتشري على لونتربريز غادي منطقيا باش نقادو لي تيشيرت، ما عندها حتى شي دخل في لي موبل. في هاد الحاله فالماتيير بروميير كنستهلكوها فقط في لي تيشيرت، وهنا عندنا الحق نريكوبيرو تي في كامله على ماتيير بروميير. علاش؟ حيت لا ماتيير بروميير ما كتخسرش في لي موبل، كتخسر فقط في لي تيشيرت. دونك هنا ما كاينش بروطا. بالنسبه للفورنيتور، الفورنيتور الا خدينا باغ اكزومبل واحد ستيلو هنا، فهاد الستيلو هذا ممكن نكتبو به لي فاكتور ديال هاد لي تيشيرت اللي كنصيفطوه على برا ولا اللي كنبيعوه في المغرب، وكذلك ممكن نكتبو به لي فاكتور ديال لوكاسيون ديال هاد لي موبل. دونك في هاد الحاله راه كنخسرو هاد لي فورنيتور في لي دو برودوي. دونك هنا غادي نابليكو بروطا. لي فري جينيرو من السميه تاعهم غادي نابليكو بروطا، حيت ما عرفناش حنا هاد لي فري هادو المهم هما جينيرو، يعني كنستغلوهم هنا وهنا بجوج. في هاد الحاله بروطا غادي تابليكا على لي فري جينيرو. اكيسيون دان فوتوكوبيور كذلك ممكن نديرو فوتوكوبي لي فاكتور ديال لي تيشيرت، لي فونت ديال لي تيشيرت سواء في المغرب سواء على لترونجي، وكذلك ممكن نديرو فوتوكوبي ديال لي فاكتور ديال هاد لي موبل، هاد لوكاسيون ديال لي موبل. يعني ناخدو واحد الفاكتوره كتعلق بهاد لي موبل ونديرو لها فوتوكوبي بهاد لا ماشين هادي. في هاد الحاله هادي شريناها باش نغيريزو بها مجموعه من ليزوبيراسيون كتعلقوا بلي تيشيرت ومجموعه من ليزوبيراسيون كتعلقوا بلي موبل. دونك في هاد لوكا غادي نابليكو كذلك البروطا. بالنسبه لا ماشين منطقيا لا ماشين شريناها فقط باش نقادو لي تيشيرت، ما عندها حتى شي علاقه بلي موبل. في هاد لوكا ماش نابليكو بروطا على لا ماشين. اكيسيون دان اورديناتور. لورديناتور بطبيعه الحال غادي نديرو نونجسترومون مجموعه من الحوايج اللي كيتعلقوا بلي تيشيرت، وكذلك بالنسبه لي موبل. يعني ممكن نديرو هنا نونجسترومون ديال لي فاكتور ديال لي موبل ني، وكذلك بالنسبه لي تيشيرت. فهاد لوكا راه كنستغلو هاد الاورديناتور في لي دو برودوي، يعني غادي نابليكو بروطا. دونك دابا عرفنا فين غادي نابليكو بروطا. كيبقى لنا الكالكول ديال هاد البروطا هادي. ندوزو الكالكول، نحطو لي زانفورماسيون ديالنا. دونك كوريكسيون بروميير كيسيون كالكول دو لا بروطا 2020. نحطو لا فورمي كما شفنا في الكور. بروطا 2020 كتساوي شيف دافير امبوزابل تي تي سي، يعني كاع لي فونت تاكسابل او ماروك كنحطوهم هنا، بلس شيف دافير اكزونير افيك دروا. اكزونير افيك دروا غالبا كنحطو هنا لي فونت ا ليترونجي ولا لي بريستاسيون ا ليترونجي، بلس تي في افيكتيف. تي في افيكتيف يعني كناخدو هاد المونطون فوا لوطو وكنحطوه هنا على حساب لوطو اللي عطاونا سور نوميراتور دي هو لا سوم ديال هاد لي دو، بلس
chiffre d'affaires hors champ d'application اللي عندنا في هذا l'exemple هو location d'immeuble nu hors taxe plus chiffre d'affaires exonéré sans droit de déduction hors taxe. ما عندناش هاد chiffre d'affaires في هاد l'application mais عندنا في l'application 5 ou 6 fois 100 باش تعطينا prorata. دونك نخدمو البروتا بلي شيفر. chiffre d'affaires imposable TTC عندنا vente au Maroc وعندنا prestation de service au Maroc. هاد لي دو غناخدو المونطون هذا بلس هذا فوا 1.2 باش تعطينا مونطون TTC. هنا لا فورمول فيها TTC. هنا لو نورمال هو 20% دونك غناخدو لي دو مونطون فوا 1.2 بلس chiffre d'affaires exonéré avec droit عندنا فقط مونطون واحد اللي هو 2,200,000 vente à l'étranger غناخدوها بلس 20% ديال هاد المونطون هذا نيت. اولا ممكن ناخدو 2,200,000 فوا 1.2 بلا ما نديرو هاد التريتمون هذا. لا سوم ديال هاد لي دو كيعطينا 13,000 بلس chiffre d'affaires hors champ d'application اللي هو location d'immeuble nu بلس 0. ما عندناش هاد chiffre d'affaires exonéré sans droit فوا 100 تعطينا prorata اللي هي 91.6%. 91.6% غادي نحطوها هنا. دونك حنا سالينا بروميير كيسيون. ندوزو لدوزيام كيسيون. كالكول دو لا TVA دو. اول حاجه نبداو بها نسطرو الطابلو ديالنا كما شفنا في ابليكاسيون 1 و 2 3 في الفيديو اللي قبل. دونك نحطو اليمون جونفي فيفري مارس. total TVA facturé, total TVA récupérable, report de TVA, TVA dû ou la crédit de TVA. Il y a le signe de la différence entre les deux, les trois. TVA facturé, TVA récupérable, report de TVA. On a plus de TVA, un TVA dû, et on a négatif qui est crédit de TVA. Nous avons traitement. On a les encaissements, donc on a la TVA facturé. حاجه اللي ما تعطاش في الابليكاسيون هو مود دو بيمون ديال لو كليون. يعني ما عطاوناش كيفاش كيخلص لنا لو كليون، مي حنا كنفترضوا باللي لو كليون شرا 650,000 درهم وخلص 650,000 درهم في جونفي. يعني شرا المونطون كامل وخلصو نيت في جونفي. كذلك في فيفري خلص 900,000 درهم وفي مارس خلص 960,000 درهم. يعني هنا ما يكون عندنا مشكل سواء في ريجيم دي بي ولا في ريجيم اونكيسمون. حنا غادي نخدموا لابليكاسيون ديما ريجيم دونكيسمون الا ما ذكرلكش ريجيم دي بي. علاش؟ حيت ريجيم دونكيسمون هو ريجيم باغ ديفو، هو باش كيخدموا. دونك فونت او ماروك لو كليون شرا 650,000 درهم في جونفي قلنا وخلص 650,000 درهم في جونفي. نبداو التريتمون تي في فاكتوري فونت او ماروك. باش نحسبو تي في فاكتوري كناخدو المونطون فا 20%. علاش المونطون فا 20%؟ حيت هنا لوبيراسيون اور تاكس. كون عطاتنا بي تي سي غناخدو المونطون سور 6. دونك غناخدو 650,000 فوا 20%، 700,000 فوا 20% و 760,000 فوا 20%. هادي هي تي في فاكتوري بالنسبه لي فونت او ماروك، سوا في ريجيم اونكيسمون سوا في ريجيم دي بي. يعني هنا كما قلنا راه 650,000 راه خلصها لو كليون كامله في جونفي. فونت à l'étranger هنا غادي نكتبو فقط اكزونيري. ممكن نكتبو اكزونيري افيك دروا دو ديكسيون ولا نكتبو لي اكزونيري افيك دروا في لي 3 موا. بريستاسيون دو سيرفيس او ماروك كناخدو المونطون فوا 20%. ديما المونطون فوا 20% علاش؟ حيت لوبيراسيون اور تاكس. كون عطاتنا بي تي سي ناخدو 120,000 سور 6. فيفري في مارس نفس القضيه. لوكاسيون ديموبل ني دونك انا ماش نحسبو تي في اصلا كنبيعو السيرفيس بلوغ تاكس. هنا راه اور شون دابليكاسيون اللي كنكتبو اكسكلو. توتال تي في جونفيي فيفري في مارس. ندوزو لي ديكيسمون. achat de matière première داخله في لي شارج. دونك تي في ريكوبيرابل سور شارج. حنا شرينا من عند لو فورنيسور، حنا يعني كنقصدو بها لونتربريز رادي 230,000 درهم في جونفي. هنا ما عطاوناش كيفاش كنخلصوا لو فورنيسور، مي كنفترضوا باللي شرينا 230,000 درهم وخلصنا 230,000 درهم كامله لو فورنيسور. يعني لا سوسيتي خلصات هذا المونطون كامل. فهاد دوكا تي في ريكوبيرال كتكون المونطون فوا 20%. achat de matière première المونطون فوا 20%.
كذلك مونطون فوا 20%. نفس القضيه بالنسبه للمارس. ما تبقاش بروطا حيت الماتيير بروميير قلنا منطقيا غنستعملوها فقط باش نقادو لي تيشيرت. achat de fourniture montant fois 20% fois prorata في les 3 mois. frais généraux نفس القضية montant fois 20% fois prorata في les 3 mois. acquisition d'un photocopieur 30 000 fois 20% fois prorata في janvier فقط حيت شرينا هاد لا ماشين هادي في جونفيي. في مارس أو في فيفري شرينا لا ماشين، دونك ناخدو لا ماشين في 20%. ماش ابليكو بروطا حيت لا ماشين منطقيا غادي نشريوها باش نقادو بها غير لي برودوي لي تيشيرت، ما عندها حتى علاقه بلي موبل. اكيسيون دان اورديناتور مونطون فوا 20% فوا بروطا. علاش الاورديناتور؟ حيت كنديرو لونجسترومون ديال لي فاكتور سواء يكونوا ديال لي تيشيرت ولا ديال لي موبل. توتال تي في ريكوبيرابل كل موا نحسبو تي في دو. دونك لا ديفيرونس انتر تي في فاكتوري مع تي في ريكوبيرابل سوا تعطينا بليس سوا تعطينا موان. عطاتنا بليس كتسمى تي في دو، عطاتنا موان كتسمى كريدي دو تي في. روبور دو تي في ما عندناش ديال الشهر اللي قبل، ما عندنا حتى شي انفورماسيون هنا باللي عندنا شي كريدي تي في ديال ديسمبر. دونك تي في دو تعطينا 98680. نفس القضيه بالنسبه لفيفري تعطينا تي في دو، وفي مارس تعطينا تي في دو، يعني ما عندناش كريدي دو تي في في هاد لابليكاسيون. دونك هكا نكونو سالينا لابليكاسيون 4. ابليكاسيون 5. فهاد l'application نشوفو البروطا مع régularisation. La société Sala, assujettie partiellement à la TVA, a réalisé au titre de l'exercice 2019 un chiffre d'affaires composé comme suit. Les encaissements en 2019. Pendant le deuxième trimestre 2020, il a effectué les opérations suivantes. Les encaissements en 2020, le deuxième trimestre, avril, mai, juin. Les décaissements hors taxes, le deuxième trimestre, avril, mai, juin. On a les encaissements au meuble hors taxes. On a d'autres informations, qui m'ont 1, 2, 3, 4, 5, 6, au moins deux. Travail à faire, calculer le prorata applicable en 2020. Deuxième question, calculer la TVA due au titre du deuxième trimestre 2020, selon le régime des encaissements en vigueur, sachant que le taux de la TVA est de 20%, le taux applicable à les opérations faites à 20%. Le crédit de la TVA au titre du premier trimestre est 1105 dirhams. On a le crédit de la TVA. C. La société a accordé un crédit de 30 jours sur 40% de ses ventes taxables. Et la société le client qui a un mode de règlement. La société qui a le client يخلص 40% في le mois suivant. نشوفوا هذا الشيء اش كنخدموا به من بعد. Il bénéficie d'un délai de 30 jours sur 20% de ses achats de matières premières. Donc on a بين la société مع الفورنيسور. الفورنيسور كيعطي الحق لا سوسيتي باش تخلص 20% في الشهر اللي جاي، يعني كتخلص دابا 80% وفي الشهر اللي جاي كتخلص 20%. هادشي نشوفو بالديتاي من بعد. بروميير كاستيون كالكولي البروطا، مي قبل غادي نشوفو بجموع من لي زيكسبليكاسيون باش نعرفو فين غادي نابليكو البروطا في لي شارج. Vente soumise à la TVA. نفترض بلي لا سوسيتي كتقاد هاد البرودوي، يعني لا سوسيتي ساهله كتبيع لو كليون او ماروك بتي تي سي. باش تقاد لا سوسيتي هاد البرودوي اللي كتبيع بتي تي سي خاصينها مجموعه من لي شارج، كذلك مجموعه من لي زيموبيليزاسيون باش تقاد هاد البرودوي هذا. فهاد لوكا فكاع لي شارج اللي كتخسر لا سوسيتي وكاع لي زيموبيليزاسيون اللي شرات لا سوسيتي باش تقاد داك البرودوي اللي كتبيع لهاد لو كليون، فلا سوسيتي ساهله عندها الحق دير لا ريكوبيراسيون تي في، يعني كناخذ المونطون فوا لوطو، المونطون فوا لوطو وهي غاديه. هنا كتكون لا ريكوبيراسيون توتال كما كنشوفو. نفس القضيه بالنسبه لفونت اكزونيري افيك دروا. فونت اكزونيري افيك دروا لا سوسيتي كتبيع لو كليون على ليترونجي مثلا بلوغ تاكس،
كما كنشوفوا هنا كتبين لواحد لو كليون في لا فرانس، مي عند الحق دير لا ريكوبيراسيون لتيفيا اللي خسرات باش تقاد داك البرودوي. مثلا كتقاد بيسي بورطابل مثلا، فكاع داكشي اللي خسر باش تقاد داك البيسي بورطابل عند الحق دير لا ريكوبيراسيون لتيفيا على داكشي اللي شرات، سواء في لي شارج سواء في لي زيمولاسيون. يعني نفس القضيه بالنسبه للفونت سوميز على تيفيا مع فونت اكزونيري افيك دروا. الى ليكزيرسيس فيه هاد لي دو تيب تاع لي برودوي فونت سوميز و فونت اكزونيري افيك دروا، ما غاديش تبان عندنا البروراتا. البروراتا كتكون 100%، يعني بحال ما كايناش. نشوفو فونت اكزونيري سون دروا ou vente hors champ de TVA. Donc la société toujours celle-là, vente exonérée sans droit, يعني كتبيع بلوغ تاكس لو كليون au Maroc. vente hors champ de TVA كتبيع كذلك سيرفيس hors taxe للماروك، مثلا لوكاسيون نوي فاش كنكري واحد البنايه او واحد ليموبل ما نفرش ما والو كنكري hors taxe. لا سوسيتي باش تقاد هاد البرودوي هذا اكزونيري سون دروا خاصينها مجموعه من لي شارج ومجموعه من لي زيموبيلياسيون كذلك. مي الفرق بين فونت اكزونيري سون دروا و فونت اكزونيري افيك دروا، فهنا لا سوسيتي ساهله ما عندهاش الحق دير لا ريكوبيراسيون للتيفيا. يعني كاع دوك لي شارج اللي خسرات باش تقاد داك البرودوي اللي كتبيع لو كل بلوغ تاكس، فما عندهاش الحق دير لا ريكوبيراسيون تيفيا. يعني TVA récupérable كتكون زيرو، دونك TVA نو récupérable اولا TVA récupérable ايكال زيرو. نفترض بلي كل سوسيتي مثلا كتقاد هاد لي دو تيب تاع لي برودوي فقط، ف TVA récupérable ما تكون عندها اصلا، تكون عندها زيرو. كما كنشوفوا فلا سوسيتي ساهله كتغيليزي هاد لي 4 برودوي دقه وحده. دونك فهاد لوكا هاد التريتمون اللي درنا سوا TVA نو récupérable سوا لا ريكوبيراسيون توتال ما غاديش يبان عندنا في هاد ليكزيرسيس. هنا غادي يبان البرينسيپ تاع البروراتا. غنشوفو علاش. مثلا خدينا ماتيير بروميير، فماتيير بروميير غادي نابليكو على البروراتا. علاش؟ حيت هاد الماتيير بروميير ما عرفناش حنا واش كنقادو بها لي برودوي اللي داخلين في لي فونت اكزونيري افيك دروا ولا لي فونت اكزونيري سون دروا. فلي فونت اكزونيري افيك دروا كيعطيونا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون توتال، و لي فونت اكزونيري سون دروا ما كيعطيوناش الحق نديرو لا ريكوبيراسيون تيفيا. فهاد لوكا غادي ابليكو البروراتا ما عرفناش. مي نفترض الا في التمرين عطاونا دو فاكتور، لا فاكتور الاولانيه كونسيرن مثلا لي فونت سوميز على تيفيا و لي فونت اكزونيري افيك دروا. فهاد لوكا الماتيير بروميير غناخدو المونطون فوا 20% اللي كاين تيفيا ريكوبيرابل، و لا فاكتور 2 كونسيرن لي برودوي اللي داخلين في لي فونت اكزونيري سون دروا. فهاد لوكا غادي نكتبو تيفيا نو ريكوبيرابل. مي الا ما عطاوناش، يعني ما عرفناش حنا هاد الماتيير بروميير فين خسرنا، واش هنا ولا هنا ولا هنا، فهاد لوكا غنابليكيو بروراتا. الفورنيتور مثلا خدينا واحد ستيلو من هنا، ممكن نكتبو به لي فاكتور ديال هاد لي فونت سوميز على تيفيا و لي فونت اور شون دو تيفيا. دونك فهاد لوكا غادي ابليكو بروراتا. مثلا الا عطاونا بلي هاد لي فورنيتور شريناهم خصيصا باش نستعملوهم في هاد لي برودوي اللي داخلين في فونت اور شون دو تيفيا، فهاد لوكا غنكتبو تيفيا نو ريكوبيرابل. ديما كنشوفو واش كيحددوا لينا ولا ما كيحددوش. الا ما حددوش لينا كنشوفو واش هاد لا شارج هادي واش كنخسروها هنا وهنا وهنا ولا لا. ديك الساعه كابليكو بروراتا. فري جينيرو من السميه تاعهم راه باينه واش ابليكو بروراتا. جينيرو ما عرفناش، يعني كنخسروهم في هادشي كامل. لورديناتور ممكن نديرو لونجسترومون ديال لي فاكتور ديال فونت سوميز على تيفيا، فونت اكزونيري افيك دروا، فونت اكزونيري سون دروا، فونت اور شون دو تيفيا. ممكن نديرو لونجسترومون ديال هادشي كامل في هاد لورديناتور. كذلك الا حددوا لينا بلي لورديناتور 1 كونسيرن فونت سوميز على تيفيا، فهاد لوكا المونطون فوا 20%، و لورديناتور 2 كونسيرن فونت اكزونيري سون دروا، فهاد الحاله المونطون او تيفيا تكون نو ريكوبيرابل. ما حددوش لينا في التمرين كان ابليكو بروراتا. لا ماشين كذلك غادي نابليكو بروراتا، حيت ما عرفناش واش تنقادو بها لي فونت اكزونيري سون دروا ولا لي فونت اكزونيري افيك دروا. الا كاين دو ماشين ديك الساعه نشوفو عاوتاني ديك لا ماشين واش ديال هنا ولا ديال هنا.
كاميونيت ممكن نقلو به لي برودوي اللي داخلين في لي فونت اكزونيري سون دروا و لي برودوي اللي داخلين في فونت اكزونيري افيك دروا لي فونت سوميز ا تي في ا. فهاد لو كا دير ابليكو بروراتا. بارفوا في لي زيكزارسيس وهادي ردوا لي على بالها مزيان، لا سوسيتي مثلا كدير لا برودكسيون ديال لي تيشيرت وكتبيعهم في او ماروك في تي تي سي، وكدير لا كوميرسياليزاسيون ديال دي برودوي اللي داخلين في فونت اكزونيري سون دروا. ردوا بالهم مزيان، فهاد لوكا فالماتيير بروميير ولا ماشين ما غاديش نابليكيو عليهم البروراتا، حيت منطقيا الماتيير بروميير شريتها باش نقاد بها دوك لي تيشيرت، ولا ماشين شريتها باش نقاد بها دوك لي تيشيرت. لا سوسيتي قلنا فقط كدير لا كوميرسياليزاسيون، يعني هاد لا شارج مع هاد لي موغياسيون هذا ما عنده حتى شي علاقه بالكوميرس. ديما كنخدموا بالمنطق. نبقاو في ليكزارسيس ديالنا. دونك حنا عرفنا فين ابليكو البروراتا، دابا نحسبوا البروراتا. دونك بروميير كيسيون، الكالكول ديال البروراتا 2020. نحطو لا فورمول. دونك بروراتا 2020 ايكال chiffre d'affaires imposable TTC زائد chiffre d'affaires exonéré sans droit أو عفوا avec droit زائد TVA fictif، يعني كناخدو chiffre d'affaires fois 20% كنحطو هنا sur numérateur اللي هو لا somme ديال لي دو بلس chiffre d'affaires hors champ de la TVA كما كنشوفو هو هذا زائد chiffre d'affaires exonéré sans droit اللي هو 76000 درهم fois 100 تعطينا بروراتا. دونك نحطو لي مونطون 350000 فوا 1,2 هذا هو شيف دافير امبوزابل تي تي سي بلس شيف دافير اكزونيري افيك دروا اللي هو 230000 فوا 1,2 اولا كناخدو 230000 زائد 230000 فوا 20% بحال نفس التريتمون. لا سوم ديال هاد لي دو كيعطينا 636,000 بلس شيف دافير اور شون اللي هو 150000 بلس 76000 فوا 100 تعطينا بروراتا اللي هي 75%. دونك غادي نحطو البروراتا بلاصتها ونبداو التريتمون ديال دوزيام كاستيون. توجور نحطو الطابلو إليمون افريل ماي جوان. اول حاجه نبداو بها هما لي زونكيسمون. دونك تي في فاكتوري. دونك نبداو بفونت سوميز على تي في. نبداو ببروميير موا اللي هو افريل. مي غادي نشوفو واحد l'information. La société accorde un crédit de 30 jours sur 40% de ses ventes taxables. Les ventes taxables هما les ventes soumises à TVA. عندنا هاد les modalités de règlement. واخا نشوفو هادشي عندنا افريل. دونك في الموا افريل لا سوسيتي كتبيع لو كليون. وعندنا الموا ماي وعندنا الموا جوان. فاش كتبيع لا سوسيتي لو كليون في افريل فلو كليون كيخلص 40% في ماي، يعني كتعطيه واحد 30 جور باش يخلص 40% اللي هو لو غيس. دونك شحال خلص هو في افريل؟ راه خلص 60%. هادشي كنقصدو بهاد القضيه هادي. دونك غناخدو في الموا افريل غناخدو 36000 درهم فوا 20% اللي هو الطوطال تي في فوا 60%، حيت حنا خدامين في ريجيم دونكيسمون. كون خدامين في ريجيم دي بي ما نحتاجو هادشي، ناخدو المونطون فوا 20% فقط. لو غيست قلنا هو 40% يخلصو في ماي هو 36000 درهم فوا 20% فوا 40%. نفس القضيه بالنسبه لماي، بعنا ليه في ماي 40000 درهم. دونك غادي يخلص لنا 40% فاش في الموا جوان. دونك بعنا ليه في ماي في 30 جور غادي يخلص 40%، يعني راه هو ديجا خلص 60% في ماي. يعني اين فوا كنبيعو ليه كيعطينا 60%، كدوز 30 جور عاد كيعطينا 40%. دونك الموا ماي غادي نجيو للموا ماي فاش بعنا ليه غادي نحطو 60%، 40000 درهم فوا 20% فوا 60%. وفي الموا جوان غادي نحطو 40%. جوان نفس القضيه اللي قلنا، غادي في جوان غادي نبيعو ليه السلعه غادي يعطينا 60% تاع المونطون، وفي الموا سويفون اللي هو جويي غادي يعطينا 40%. دونك غناخدو 45000 درهم فوا 20% فوا 60%. حنا ما عندنا ما نديرو بالموا جويي،
حنا خدامين في لي 3 موا صافي افريل ماي جوان. كملنا في لي فونت سوميز على تي في. ندوزو لي فونت اكزونيري افيك دروا و لي فونت اكزونيري سون دروا و لي فونت اور شون دو تي في. التريتمون تاعهم ساهل. دونك فونت اكزونيري افيك دروا كنكتبو اكزونيري ولا كنكتبو اكزونيري افيك دروا. اكزونيراسيون دروا كنكتبو اكزونيري ولا اكزونيراسيون دروا. فونت اور شون دو تي في كنكتبو اور شون ولا اكسكلي. دونك هذا هو التريتمون اللي كيدار. نجيو لا سيسيون. من قبل غادي نذكروا بواحد القضيه اللي قلناها في الكور. دونك الى بعنا واحد البيان موبل، يعني واحد البيان كيتحرك، واحد البيان ايموبل ما كيتحركش بحال الكونستراكسيون. كيفاش كيكون التريتمون؟ نشوفوا بيان موبل. دونك ابري لو 1er جانفي 2013 كناخدو المونطون باش بعناه فوا 20%. هذه هي تي في ا ريفيرسي. دونك هذه كنحطوها في تي في فاكتوري. هذا هو التريتمون اللي كيدار ابري لو 1er جانفي 2013. هو التريتمون هذا هو اللي عندكم سيرتو اللي عندهم ناسيونال. اما اللي عندهم مثلا الناس تاع لافاك فهما كيتبعوا مع البروف تاعهم. ممكن يدير معاهم التريتمون هذا اللي كان كيدار افون لو 1er جانفي 2013. كنديرو الغوفيرسمون كناخدو ان فوا ديدكسيون انيسيال. مثلا الكاميون شريناها ب100,000 درهم، ف النهار الاول درنا 100,000 درهم فوا 20%. هذه هي تي في ريكوبيرابل. دونك كناخدو 100,000 درهم فوا 20% فوا ان هما العدد السنوات اللي باقي لذاك الكاميون باش يكمل 5 سنين سور 5. هادشي راه شفناه بالديتاي في ليكسبليكاسيون. ممكن ترجعوا الفيديو ديال هاد لا ريغولاريزاسيون. لي بيان ايموبل. دونك لا لوا دو فينانس 2017 كما كتشوفوا هنا لو ديلي دو كونسيرفاسيون باس دو 5 ans à 10 ans. دونك نفس التريتمون اللي كيدار هنا اللي كنا كنديرو افون لو 1er جانفي 2013 كيدار تاعنا مي هنا سور 10. دونك ممكن ترجعوا باش تشوفوا الديتاي ديال هادشي في الفيديو اللي كيتعلق بلي ريغولاريزاسيون. دونك في هاد لوكا انا ناخذ فقط لي مونطون فوا 20% حطوهم في تي في فاكتوري. مي كاين شي وحدين ما عرفتش ندخلوهم. دونك شوفوا التريتمون. عندنا لا ريغولاريزاسيون كيتعلقوا بالسيسيون. دونك الاول عندنا انفورماسيون اي كونسير لا سيسيون دون ماشين اكيز اون 2017. هادي انا ناخذ المونطون اللي هو 12,000 درهم فوا 20%. Deuxième information, elle concerne la cession d'une voiture de tourisme. Voiture de tourisme هي exclue. ما غاديش نفاكتورو تي في. جوان ناخدو كذلك المونطون فوا 20%. La cession d'un ordinateur acquise en 2014 pour 7,000 dirhams hors taxe. Donc هادو هما لي زونكيسمون. هادو هما تي في على لي زونكيسمون توتال. دونك توتال غناخدو لاصون ديال هادشي كامل وتاكدوا من هاد لي شيفر واش غادي يعطيكم 23,300 درهم. ديما فيريفيو لي كالكول. كما كتشوفوا هنا فلي مونطون جبناهم بلاصه وحده حيت الديكلاراسيون تريمستريال، يعني كنجمعوا لي مونطون ديال 3 موا. كون 4 مونسيال فكل موا غادي يكون فيه واحد المونطون هنا كما شفنا في لابليكاسيون 4. دوزو لي ديكيسمون. نحطو الطابلو ديالنا إلي موا افريل ماي جوان. دونك حسبنا التوتال تاع تي في فاكتوري اللي هو 23,300. ندوزو بقى الديكيسمون. دونك تي في ريكوبيرابل. اول حاجه نبداو بها اش دوماتيير بروميير. غادي ابليكو على بروطا كيما كنشوفو. كاين واحد انفورماسيون اللي كتقول لا سوسيتي bénéficie d'un délai de 30 jours sur 25% de ses achats de matières premières. يعني لا سوسيتي كيعطيها لو فورنيسور واحد البورسونتاج تخلصو في الشهر اللي جاي. يعني كتخلص في الشهر فاش شرات 80% وفي الشهر اللي جاي كتخلص 20%. نفس القضيه اللي شفناها في لي فونت سوميز على تي في، غير هنا لو طو تغير.
اللي هو 20%. دونك نحطو تريتمون TVA récupérable surcharge achat de matières premières لو مو افريل غناخدو 35000 درهم، يعني لا سوسيتي شرات 35000 درهم تاع السلعه، مي في لو مو افريل غتخلص فقط 80%. دونك 35000 درهم فوا لو طو تاع تي في اللي هو 20% فوا البروراتا فوا 80%، وفي لو مو ماي غتخلص لو ريست اللي هو 20%. دونك 35000 درهم فوا 20% فوا 75% فوا 20%. في لو موا ماي لا سوسيتي شرات 42000 درهم، فلا سوسيتي غتخلص 80% في لو موا ماي. دونك 42000 درهم فوا 20% فوا 75% فوا 80%، ولو ريست غتخلصو في لو موا جوان اللي هو 20%. دونك متخلطوش بين هاد 20% وهادي ديال تي فيا، وهذا داكشي اللي باقي لنا باش نكملو 100%. والبروراتا كاينه بالحمر. في الموا جوان غادي نخلصو قلنا 80%، حيت شرينا في الموا جوان دونك نخلصو 80% في الموا جوان، وفي الموا جوية غادي نخلصو 20%. اشا دو فورنيتور لا سوسيتي شرات 12500 درهم في الموا افريل، غتخلص هاد المونطون كامل في الموا افريل فوا 75%، اللي هو التوتال تي فيا او البروراتا فوا 20%. نفس القضيه بالنسبه لي موا اللي جاي فري جينيرو 8500 فوا 20% فوا بروراتا. نفس القضيه بالنسبه لي موا اللي جاي 7600 فوا 20% فوا بروراتا. اكيسيون ديزيموبيلاسيون نشوفوا هاد لي زانفورماسيون. دونك اكيسيون ديزيموبيلاسيون داخلين في ليشا في تي في ريكوبيرابل سور ايموبيلاسيون. عندنا دوطخ انفورماسيون كما كنشوفوا 4 5 6. 4 il concerne l'acquisition d'un ordinateur réglé par chèque. 5 il concerne l'acquisition d'une machine industrielle réglée en espèces. Donc on a le plafond de l'espèce. 6 il concerne l'acquisition d'une camionnette de livraison réglée par chèque. Donc on a maintenant شي اشكاليه فقط 5 فاش عندنا الاشكاليه تاع البلافون. Donc l'ordinateur شريناه في الموا افريل. دونك تي فيا قلنا غتكون فيها البروراتا، غناخدو 9000 فوا 20% فوا البروراتا. لا ماشين هنا نردو البال حيت كاين لي سبيس. هنا لا سوسيتي شرات لا ماشين ب 30000 درهم، مي كاين بلافون ديال لي سبيس اللي هو 5000 درهم باغ جور باغ فورنيسور. فهاد لوكا فغناخدو 5000 درهم سور 6. هادي هي تي في ريكوبيرابل، مي غادي ابليكو البروراتا، يعني ماش تكون لا ريكوبيراسيون توتال مي غادي تكون بارسيال فوا 75% باش تعطينا تي في ريكوبيرابل. اولا كناخدو 5000 درهم سور 1.2 فوا 20% فوا البروراتا. نفس التريتمون. هادشي تاع لي سبيس راه شفناه في لي زيكسبليكاسيون ديال الكور، ممكن ترجعوا للفيديو الا ما فهمتوش هاد القضيه هادي. كاميون غناخدو 50000 درهم فوا 20% فوا 75%، ما عندناش شي اشكاليه. ممكن هنا لا فواتور دو توريزم غنكتبو اكسكلو. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي شارج و لي زيموبيلاسيون. توتال تي في ريكوبيرابل هو 37270 درهم، وديما تاكدوا من لي شيفر. دونك البرانسيپ هو صحيح، ممكن ولكن ممكن نغلط في الكالكول. قلنا عندنا رابور دو تي في اللي هو 1105. دونك كناخدو تي في فاكتوري ناقص تي في ريكوبيرابل ناقص رابور دو تي في، وكنشوفو اش غادي يعطينا، واش سين نيجاتيف ولا بوزيتيف. دونك في هاد لوكا غادي يعطينا سين نيجاتيف. دونك انا كنهضرو على كريدي دو تي في اللي هو 15075 درهم. دونك في هاد لوكا عطانا كريدي دو تي في، ماشي بحال لابليكاسيون الاولانيه لابليكاسيون 4 اللي عطانا تي في هادي. دونك هادي هي لابليكاسيون 5. ابليكاسيون 6. فهاد لابليكاسيون نشوفو البروراتا مع لي ريغولاريزاسيون. L'entreprise Alpha 7, société anonyme, opérée dans la fabrication des produits cosmétiques ainsi que des produits pharmaceutiques textiles. Il veut remettre les informations suivantes.
hors taxe. عندنا لي زونكيسمون ديال 2019 و 2020. 2019 غنحتاجوهم باش نحسبوا البروراتا. Au cours des 2 mois de janvier février 2020, l'entreprise a réalisé les opérations suivantes. عندنا مجموعة من les opérations في janvier من 1 حتى ل 8 وعندنا مجموعة من les opérations في février من 9 حتى ل 15. كذلك في janvier عندنا 2 opérations ديال régularisation, opération 2 ou 3, disparition non justifiée d'un stock ou retour de matières premières. Février عندنا la session في l'opération 15. Donc هاد les 3 اللي نشوفوهم في TVA facturé. Information complémentaire, sauf précision, tous les montants sont hors taxe. Pour les ventes, on a encaissé 60% au cours du même mois ou au titre du même mois et le reste dans un mois. فلا سوسيتي باش كتبيع في جونفي راه كتشد من عند لو كليون 60% فقط و 40% في الموا فيفري. فاش كتبيع لي فيفري كتشد 60% فيفري و كتشد 40% في مارس. هادشي كنقصدو بهاد الموداليتي دو ريغلومون. sauf contre-indication, les règlements sont effectués au comptant par chèque barré non endossable. هادي باش نتفاداو الريغلومون en espèces. Déterminer le montant de la TVA à payer par l'entreprise pour les 2 mois. هاد لا كيسيون فيها جوج الحاجات مهمين. اول حاجه خاصنا نحسبوا البروراتا. ثاني حاجه خاصنا نخدموا بريجيم دي زونكيسمون. الا ما ذكروش لي ريجيم دي ديبي كنخدموا بريجيم دونكيسمون. علاش؟ حيت الريجيم اللي كيطبق با ديفو. دونك نبداو التريتمون. اول حاجه قلنا نحسبوها هي البروراتا. نحطوا لا فورمول ديال البروراتا. Prorata 2020 égale chiffre d'affaires imposable TTC 2019 plus chiffre d'affaires exonéré avec droit plus suivi effectif 2019. Si au numérateur, plus chiffre d'affaires hors champ 2019 plus chiffre d'affaires exonéré sans droit 2019 hors taxe fois 100. Pour l'application chiffre d'affaires imposable عندنا 3. عندنا chiffre d'affaires local imposable 20%, 10%, 7%. Merci نردهم في TTC. Donc هادو هما لي 3 اللي عندنا. نحطو لي مونطون. دونك عندنا بروراتا 2020. اول حاجه نبداو بها شيف دافير امبوزابل. غناخدو 2,800,000 فوا 1,20 باش نردوها تي تي سي. من بعد ناخدو 1 مليون فوا 1,10 ولا 1,1 باش نردو المونطون تي تي سي. علاش 1,1 ماشي 1,2؟ حيت لوطو هنا هو 10%. ديما كنديرو 1 بلس لوطو. 1 بلس لوطو هو 1,10. نفس القضية بالنسبة ل 350,000 فوا 1,07. دونك هذا هو الشيف دافير امبوزابل تي تي سي. كون عندنا مثلا نفس لوطو 20% يكفي فقط نجمعو هاد لي مونطون فوا 1,2 بليس شيف دافير اكزونيري افيك دروا. عندنا 2. عندنا بريستاسيون دو سيرفيس رياليزي على لترونجي 300,000 درهم وعندنا كذلك شيف دافير على الاكسبور 480,000 درهم. كذلك هادو غادي نردوهم تي دي سي. دونك غناخدو لي 2 مونطون فوا 1,2 اولا ممكن نكتبو 480,000 بلس 480,000 فوا 20%. حنا كملنا الاولاني. الثاني نكتبو 300,000 بلس 300,000 فوا 20%. ديك 300,000 فوا 20% هي تي في افيكتيف. حيت نورمالمون ما كنقولوش عندنا واحد المونطون الاكسبور تي تي سي. ديك تي في افيكتيف غير كنزيدوها هي باش تسهل علينا الحساب ديال البروراتا. النيميراتور هو لا سوم ديال هادشي كامل بلس شيف دافير اور شون اللي هو 200,000 درهم ديال لي لوكاسيون دي موبل على ليطا نو بلس شيف دافير اكزونيري سون دروا اللي هما لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي 480,000 درهم فوا 100 تعطينا تقريبا 90%. ممكن نخدمو حتى بهاد المونطون هذا هاد لوطو هذا. دونك هادي هي البروراتا 90%. نشوفو فين غادي نابليكو البروراتا. عندنا مجموعة من لي شارج ماتيير بروميير الكتريسيتي لو تيليفون. وعندنا كذلك لاكيزيسيون ديال واحد الفوتوكوبيور لي زونير ديال الاكسبير كونطابل لافوكا ولونتروتيان ريباراسيون. هادو كاملين غادي نابليكو عليهم بروراتا. دونك علاش ابليكينا بروراتا على الماتيير بروميير؟ فالماتيير بروميير ما عرفناش حنا واش هاد الماتيير بروميير كنقادو بها هاد لي برودوي اللي هما تاكسابل à 20% ولا à 10% ولا 7%، اولا هاد الماتيير بروميير كنقادو بها لي برودوي دو بروميير نيسيتي. في هاد الحاله الماتيير بروميير كنابليكو على البروراتا.
كما شفنا في لابليكاسيون 5 الا عرفنا بلي هاد لا ماتيير بروميير كنقادو فيها فقط هاد لي برودوي امبوزابل، فهاد لوكا ما غاش نابليكو بروطا، غتكون لا ريكوبيراسيون توتال، غناخدو المونطون فوا 20%. ديما كنشوفو واش هاد لا شارج كتشارك في كاع لي برودوي ولا لا. رجعوا لابليكاسيون 5 راه فيه مجموعه من لي ديتاي على هادشي هذا. لا فاكتور ديال الالكتريسيتي كذلك ابليكو على بروطا. علاش؟ حيت لا فاكتور هي جينيرال، يعني ما عرفناش شحال هو المونطون اللي خسرنا مثلا باش نقادو هاد لي برودوي تاكسابل، اولا المونطون تاع الالكتريسيتي اللي كيتعلق بالموبل، اولا اللي كيتعلق بلي برودوي دو بروميير نيسيسيتي. فهاد لوكا كنابليكو بروطا. لو نفس القضيه، التليفون نفس القضيه. فالتليفون ممكن يستعملوه الناس اللي خدامين في الديبارتمون ديال هاد لي برودوي تاكسابل، وهاد لي برودوي اللي داخلين في اكزونيراسيون دوا. الفوتوكوبيور كذلك ممكن نديرو فوتوكوبي لي فاكتور ديال هاد لي موبل على ليطا نو، وكذلك ممكن نديرو فوتوكوبي بالنسبه لهاد لي برودوي او هاد لي فاكتور ديال هاد لي برودوي تاكسابل اولا لي برودوي اكزونيري افيك دوا. ليكسبير كونطابل هو كيجري كاع لي زاكتيفيتي ديال لا سوسيتي، دونك لي زاكتيفيتي فيهم اللي كيعطيونا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون تي فيا، و لي زوبيراسيون اللي ما كيعطيوناش الحق نديرو لا ريكوبيراسيون تي فيا. داكشي اش ابليكينا بروطا. نفس القضيه بالنسبه للافوكا ولونتروتيان كذلك. دونك دابا عرفنا فين غادي نابليكو بروطا، ندوزو للتريتمون ديال تي فيا فاكتوري و تي فيا ريكوبيرابل. نحطو دوك لي ريغلاسيون اللي قلنا قبيله. في جونفي عندنا 2، في فيفري عندنا لا سيسيون، ونبداو التريتمون. نحطو الطابلو ديالنا. دونك اليمون جونفي فيفري تي فيا فاكتوري، توتال تاع تي فيا فاكتوري، من بعد نشوفو تي فيا ريكوبيرابل. اول حاجه نبداو بها هما لي زونكيسمون ديال 2020 بالنسبه لجونفي و فيفري، ونشوفو اول حاجه شيف دافير لوكال امبوزابل ا 20% ا 10% ا 7%. مي كاين واحد الفورماسيون اللي كتقول pour les ventes on a encaissé 60% au titre du même mois et le reste dans un mois. وهادي غادي نابليكوها في هاد لي شيف دافير امبوزابل ا 20% ا 10% ا 7%. شيف دافير لوكال امبوزابل ا 20%. في جونفيي بان لو كليون 200,000 درهم، قلنا غادي خاصنا فقط 60% في جونفيي، وفي فيفري غادي خاصنا 40% لو ريست. دونك غناخدو 200,000 درهم فوا 60% فوا 20%. هادي هي تي في فاكتوري في جونفيي. هاد المونطون اللي بان ليه في جونفيي قلنا غادي خاصنا لو ريست في فيفري، دونك غناخدو 200,000 درهم فوا 40% فوا 20%. 40% هو لو ريست باش نكملو 100%. دونك هادي هي تي في فاكتوري بالنسبه لهاد المونطون تاع 200,000 درهم اللي بان ليه في جونفيي. بان ليه في فيفري 300,000 درهم. فيفري يعني هنا في جونفي ما عندنا والو، حيت بان ليه فيفري بان ليه 300,000 درهم فوا 60% فوا 20%، ولو ريست يكون فاش في مارس 300,000 درهم فوا 40% فوا 20% تكون في مارس. دونك هذه هي تي فيا فاكتوري. نفس القضيه بالنسبه للشيف دافير امبوزابل ا 10%. في جونفي بان ليه 150,000 درهم، ناخذ 150,000 درهم فوا 60% فوا 10%، ولو ريست غادي يخلصوا لينا في فيفري. ديك الساعه غادي نفاكتوري لي تي فيا، يعني 150,000 درهم فوا 40% فوا 10%. كليون اخر بان ليه في فيفري 140,000 درهم، غنمشيو لفيفري نحطو 140,000 درهم فوا 60% فوا 10%. هذه هي تي في فاكتوري على هاد الكليون في فيفري. وهاد الكليون غادي يخلص لنا 40% في مارس، وفي مارس ديك الساعه غنديرو عاوتاني 140,000 درهم فوا 40% فوا 10%. مي حنا ما عندنا ما نديرو بمارس دابا. شي دافير امبوزابل ا 7% نفس القضيه، بان لي في جونفي 20,000 درهم، ناخدو 20,000 درهم فوا 60% فوا 7%، وغادي يخلصنا لو ريست في فيفري. لو ريست اللي هو 40% تاع 200,000 درهم، غناخدو 200,000 او 20,000 درهم، 20,000 درهم فوا 40% فوا 7%. في فيفري بان ليه 12,000 درهم، غادي يخلص لنا 60% في فيفري، دونك غناخدو 12,000 درهم فوا 60% فوا 7%. وفي مارس غادي يخلصنا 40% ديال هاد المونطون هذا اللي هو 12,000 درهم فوا 7% اللي كيتيفي على الفاكتور على لو كليون. شي دافير à l'export نكتبو exonéré avec droit, exonéré avec droit.
ونكتبو غير اكزونير حتى هي صحيحة. لوكاسيون دي زوموبل على l'état nu كنكتبو اكسكلو ولا hors champ d'application. Chiffre d'affaires des produits de première nécessité à donc exonéré sans droit. Prestation de services réalisés à l'étranger, exonéré avec droit, exonéré avec droit. Deuxièmement, les régularisations. Donc, voilà. Opération 2, disparition non justifiée d'un stock de matières premières. 23,000 درهم لوطو هو 20%. يعني لا سوسيتي كانت شرات هاد السلعة هادي ودرت ليها لا ريكوبيراسيون للتيفيا، مي دابا تجدات ليها السلعة وما عندهاش حتى جوستيفيكاسيون. فهاد لوكا خاصها تغوفيرسي ديك التيفيا اللي كانت درت ليها لا ريكوبيراسيون. دونك نكتبو disparition non justifiée d'un stock de matières premières ولا نكتبو la régularisation de points disparition non justifiée. غناخدو 23,000 درهم فوا 20% نحطوها في تيفيا فاكتوري في جونفيي. كذلك عندنا في لوبيراسيون 3 روتور دو ماتيير بروميير، يعني لا سوسيتي النهار الاول كانت دارت لاشا دو ماتيير بروميير، فاش كدير لاشا دو ماتيير بروميير كدير لا ريكوبيراسيون لتيفيا، وفاش كترد ديك لا ماتيير بروميير لو فورنيسور خاصها دير لو ريفيرسمون ديال تيفيا. دونك لوبيراسيون 3 روتور دو ماتيير بروميير لوطو هنا هو 20%. دونك غناخدو نكتبو روتور دو ماتيير بروميير غناخدو 10,000 درهم فوا 20%. هاد ريغولاريزاسيون من الاحسن تشوفوا الفيديو ديال الكور تما ديطايات مزيان. لوبيراسيون 15 كاينه في فيفري، ردوا البال فيفري ماشي في جونفيي. هنا لا سيسيون لونسيان ماتيريال انفورماتيك اي سيدي ا ان روفوندور بور 34000 درهم اور تاكس. دونك ما كيهموناش مازال دوك لي زانفورماسيون اللي جايين، كناخدو فقط لو بري دو سيسيون فوا 20% اللي هو 34,000 فوا 20%. نحطوها في فيفري كما قلنا. دونك التوتال تاع تيفي فاكتوري في جونفي هو 40,440 وفي فيفري هو 74,264. وتأكدوا دائما من لي مونطون، تأكدوا دائما من هاد لي شيفر هادو دو فوا. دوزو لتيفيا ريكوبيرابل، نحطو لي زانفورماسيون ديال لي ديكيسمون. عندنا في جونفي مجموعة من لي ديكيسمون، كذلك في فيفري عندنا مجموعة من لي ديكيسمون. نحطو الطابلو ديالنا إليمون جونفي فيفري، حسبنا تيفي فاكتوري في الأول، دابا نحسبو تيفي ريكوبيرابل، من بعد نشوفو واش عندنا تيفي هادي ولا عندنا كريدي دو تيفي. دونك أول أوبيراسيون نبدا بها achat de matière première 32 000 payés comme suit 60% en comptant et le reste par effet dans 2 mois. دونك في جونفي بعنا 32,000 درهم ديال السلعة، لوك اللي او ماشي بعنا شرينا في هاد الحالة هادي، عفوا شرينا 32,000 درهم ديال السلعة، خلصنا الفورنيسور 60% في جونفي. دونك غادي نديرو achat de matière première، غناخدو 32,000 درهم فوا 20% فوا 60% اللي خلصنا لو فورنيسور فوا 90% تاع البروطا. كيما شفنا البروطا تابليك على ماتيير بروميير وعرفنا علاش. لو ريست اللي هو 40% ما غاديش يبان عندنا هنا، غادي يبان في مارس، ومارس ما عندناش في هاد الطابلو هذا، حيت من بعد 2 موا عاد غادي نكملو لو فورنيسور لو مونطون. L'opération 4, paiement d'une facture relative à des travaux d'entretien réalisés dans les locaux administratifs. Donc في هاد لوكا غادي نابليكو بروطا وغناخدو 7,200 فوا 20% فوا بروطا، 7,200 فوا 20% فوا بروطا. فخي غطاشون او لوكو ادمنستراتيف عندنا الكتريسيتي لو تيليفون، هادو كاملين ابليكو عليهم بروطا وكل حاجه وحسب لو طو ديالها. ف الكتريسيتي نطبقو عليها 14% فوا البروطا، لو 7% فوا بروطا، تليفون 20% فوا بروطا. هادشي كامل في جونفيي. اوبيراسيون 6 اكيسيون ديون فواتور دو توريزم. لا فواتور دو توريزم ما غاديش نكمل انا كاع لي زانفورماسيون، راه هي اكسكلي، نجيو نكتبو فواتور دو توريزم اكسكلي، ما كنديروش لا ريكوبيراسيون لتيفيا بالنسبه لا فواتور دو توريزم. achat d'un photocopieuse 25 000, le règlement est à hauteur de 1/2 au comptant et le reste
le mois suivant. Pour le mois suivant. في هذا لوكا انا ناخذ 15000 درهم فوا 20% فوا بروطا فوا 50%. علاش 50%؟ حيت فقط غادي نخلصوا للفورنيسور 50% تاع المونطون في جونفي، لو غيس غيكون في لو موا سوفون اللي هو فيفري، يعني نفس لوبيراسيون دار في فيفري. achat à crédit et installation d'un système de climatisation pour un coût hors taxe de 45 000. Délai de paiement 60 jours. Non, le règlement de la crédit, donc, ما غاديش يبان لنا TV récupérable. حتى كنخلصو le fournisseur هاديك الساعة كندوزو TVA récupérable. Donc opération 8, installation d'un système de climatisation. L'opération est faite à crédit. La déduction de la TVA n'est possible qu'après son décaissement. يعني حتى كنخلصو عاد كنديرو لا récupération. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لجونفي. ندوزو لفيفري، ردوا البال فين تحطوا لي مونطون. دونك هادو ديال جونفي، هنا فيفري. L'opération 9, règlement d'une facture 16 000 en espèces relative à une réception organisée pour célébrer le 6e anniversaire de l'entreprise. هذه داخله في les opérations hors champ d'application. Donc il y a exclu. Frais généraux. Donc les frais généraux هنا تعطاو بمونطون TTC ou بالespèce. Donc في هذا لوكا la récupération ديال TVA كتكون في البلافون ديال 5000، يعني كناخدو 5000 sur 6 تعطينا TVA. Donc l'opération 10 نكتبو frais généraux ونكتبو 5000 sur 6. هذه هي TVA récupérable، مي غادي ابليكا بروطا كما شفنا في الديبار ديال التمرين. دونك هذه لوبيراسيون هذه هي TVA récupérable 5000 sur 6 fois 90%، ماشي 7000 sur 6 fois 90%. لا، حيت فتنا البلافون كناخدو البلافون ديفيزي sur 6، حيت لو طو غالبا هو 20%. إلا عطاونا الطو آخر مثلا 10% ولا 7% ولا 14%، ديك الساعة كناخدو 5000 sur 14 ولا sur 7 ولا sur 10. داكشي اللي عطانا فوا لو طو اللي هو سواء يكون 14 ولا 7 ولا 10 فوا 90%. Opération 11, paiement d'un prime d'assurance concernant un véhicule de bord du personnel 3000 dirhams. بالنسبة l'assurance هنا كتبقى واحد الريجيم سبيسيال، دونك مغاديش نحسبو حنا. Opération 12, les honoraires d'expert comptable 7500. هنا l'expert comptable كذلك نابليكو عليه بروطا، فناخدو 7500 fois 20% اللي هو لو طو تاع l'expert comptable fois بروطا. l'avocat ناخدو كذلك 1000 ولا 1500 dirhams fois 10% اللي هو لو طو تاع l'avocat fois بروطا. La facture de réparation d'un camionnette utilisée pour la livraison des biens imposables et des biens exonérés avec droit de déduction. إلا شفتنا هنا فهاد لا فاكتور كونسيرن واحد لا ريباراسيون ديال واحد الكاميونيت اللي كنقلو به لي برودوي امبوزابل اللي كيعطيونا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون توتال TVA، ودي برودوي اللي هما اكزونيري افيك دروا كذلك كيعطيونا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون TVA. في هاد لوكا غناخدو 12000 اللي هو المونطون TTC sur 6 غتعطينا TVA. ماش ابليكا بروطا في هاد الحاله هادي، حيت قلنا هاد الكاميونيت هذا راه ديجا كينقل دي برودوي اللي هما امبوزابل TTC ودي برودوي اللي هما اكزونيري افيك دروا اللي كيعطيونا الحق نديرو لا ريكوبيراسيون TVA. دونك هادشي اللي كاين بالنسبه لي ديكيسمون توتال تاع TVA ريكوبيرابل في جونفي فيفري وما هادو. دونك في جونفي عندنا TVA دي اللي هي 33218.4، و فيفري عندنا 67773. دونك هذا هو الكوريجي ديال لابليكاسيون 6.
الا محتاجين دوطخ ابليكاسيون ممكن تكومونتي ولا دير شي كومونتير باش نزيد دوطخ ابليكاسيون بالنسبه لا تي في. وصلنا لا فان ديال الفيديو 6.3 اللي كتعلق بالابليكاسيون 6 في لاطاك سور لا فالور اجوتي. وهكا غادي نكونوا سالينا دوزيام شابيتر اللي هو لا تي في. الفيديو الجاي غادي نشوفوا لامبو سور لي سوسيتي، وهذا هو البلان اللي غنتبعو بالنسبه لهاد الشابيتر. لا ديفينيسيون، champ d'application, l'assiette, liquidation, paiement et régularisation. من بعد نشوفوا l'analyse fiscale des charges، نشوفوا لي شارج كاملين، l'analyse fiscale des produits، نشوفوا كذاك لي برودوي كاملين، ومن بعد نشوفوا مجموعه من لي زابليكاسيون.